قد الشوق اللي في الدنيا مشتاقين. بهذه الكلمات أنهى أعماله الفنان والملحن الليبي محمد حسن الذي غادر إلى الرفيق الأعلى أمس الأحد بعد معاناة طويلة مع المرض، تاركا تراثا فنيا وعطاء متواصلا لأربعة عقود. لحن وغنى خلالها كل ألوان الغناء، كما تغنى بألحانه عدد كبير من الفنانين العرب منهم وردة وسميرة سعيد وأصالة ولطيفة، إضافة إلى الراحلة ذكرى التي لا تزال أغانيها التي أدتها باللون الليبي مطلوبة ومسموعة إلى اليوم. من أهم الحفلات التي قدمها الفقيد كانت في عام 2002، حيث قدم حفلاً استمر 5 ساعات متواصلة في خيمة فنية ليبية في قاعة رويال ألبرت هول في لندن، كما قدم حفلات أخرى بباريس وقرطاج بتونس والعديد من الدول العربية. تعتبر أغنيته يسلم عليك العقل ويقول لك نبيك من أهم وأنجح أعماله التي انتشرت وذاع صيتها في كافة دول المغرب العربي منذ أن غناها أول مرة في نهاية تسعينات القرن الماضي.